الله. ونرحب كذلك بالصوت الجميل، بالفنان المتألق فاروق البجاوي، ولا نقول له فافا البجاوي. اهلا وسهلا بك. بك اهلا اختي مولا. نقول مساء الخير كاع متفرجين الكرام عبر قناة التلفزيون الجزائري. الجزائري عبر الارضيه، وان شاء الله نجوزوا سويعه شابه كما كنا قبل، كما جوزناها، ان شاء الله اليوم نجوزوها كيف كيف. يسلمك. و ça fait vraiment plaisir نرجع l'émission هذه محلى العشيه، ونقولوا للمتفرجين الكرام يقعدوا معنا وما يزابيوش بزاف، هذه هي. لا لا، احنا ما يزابيوناش. يقعدوا معنا. يقعدوا معنا. انا نقول انه فافا البجاوي كنا نسيبورتيو فيه ونستناو ال prime time في الطبعة السادسة للمدرسه، مدرسه الحان وشباب، واليوم راهو ما شاء الله عليه فنان يحيي الحفلات، يمثل الجزائر داخلها وخارجها، الى جانب les CD اللي جابهم، يعني اليوم l'exclusivité عندنا هكذا. bien sûr. يعطيك الصحة. لما جبتوهمش اللي حساتني من آه ما نزيدش نهضر معاك. لا. خلاص. انت هي الاولى. كما كبرتينا، كما كبرتي بنا، ربي يكبرك ان شاء الله الدنيا واخره ان شاء الله. ربي يخليك فاروق، وكن متيقن انه ما دام راك هنا c'est انك تستاهل يعني. ربي يخليك. لانه احنا نحافظوا على يعني حسن الانتقاء، لانه رانا ندخلوا البيت الجزائريين كلهم، ونتمنى انه ننالوا اعجابهم ورضاهم. ولي ليك فافا البجاوي، اهلا وسهلا بك مرة ثانيه. يسلمك. اذا فاروق، يعني شفناك عندك صوتك رهيف مليء بالحس، وانا واحدة من المعجبين نتاوعو. وانت واذا نقول لك من بين الفنانين الجزائريين اللي معجب اصواتهم، واش تقول لي؟ كاين بزاف، كان من اهم من اهمهم. من اهم الاصوات اللي انت، يعني انت حر، اللي تحبهم. كان toujours فضيلة الدزيريه اللي نحبها بزاف. شكون ما يحبهاش؟ الله يرحمه. كان بزاف، شيخ الحسناوي، عندنا وردية عيساوي اللي malheureusement حبست الفن هاد الايامات، voilà. وعندنا بزاف الشيخ صادق البجاوي تاعنا اللي كان في بجايه. كان بزاف شيوخ كنت نتاثر بهم ونغني الاغاني ديالهم. bien sûr كاع بداو هكذا، كي بداو يعاودوا الاغاني وشوية شوية بالتدريج حتى وليت نكتب ونلحن des fois. وتلحن وتلعب الاله؟ الاله تعلمتها في الكونسيرفاتوار، حتى وصلنا الالحان وشباب، درنا الالحان وشباب، ومن بعد كتب ربي درنا les albums، من بعد ولينا نخدموا العراس، حتى ولينا نخدموا في الجزائر في بجايه. يعني je me déplace entre Alger et Bougie انايا. مليح. طيب، عملت اول البوم. البوم. وال deuxième ان شاء الله سيصدر قريبا. يكون عن قريب. طيب، هذا الالبوم الاول واش سميتو؟ هذا c'est un live، c'est un live، c'est des reprises de chansons قدم، عاودتهم à ma manière. Voilà, il y avait des reprises حوزي، kabyle، tout ce qui est algérois. وهذا الجديد ça sera mes chansons. من بعد نتكلموا على جديد. bien sûr. طيب، الان انا كل وحده وتبع فينا، رانا في بيوت الجزائريين، اعطي لهم حاجة a cappella هكذا. تامغران الحسين، تامغرا وقشيش وزين، التامغرا ند الحسين، تامغرا وقشيش وزين، التامغرا ند الحسين، صغر ثم وين اي شرقد في الغيطيج الزات الناغي وفرار الزين، تسليت ودمس يتفجيج فرح فرح اد الحسين، التامغرا ند الحسين، التامغرا وقشيش وزين، التامغرا ند الحسين، صغر ثم الله الله، برافو، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. إذا بعد قليل راح نسمعوا المقتطفات من الألبوم نتاعك، وهكا نسمعهم ومن بعد تحكي لنا عليهم. إن شاء الله. أنا قلت لها هي سفرية، نفس الشيء عندكم كي تحيوا الأعراس والحفلات، تقولها لمولات العرس ولا لصاحب العرس واش كاين programme، واش تلبس؟ bien sûr. لازم. obligé، parce que حنا كي نبداو العراس toujours اهلا وسهلا، رانا جينا كهذيك باينه، بصح des fois ولا ما عطوناش la liste، حنا نغنيو un programme، يقطعونا الغناء directement، parce que هي تصدر بديك la tenue traditionnelle تاع داك le pays. لبست القبايل، المدينة مثلا جبه قبايل وانت تغني في الحوزي، ça colle pas. ça colle pas. donc كي نبدا العرس نقول لها madame s'il vous plaît، عطي لي la liste تاع les tenues وعطي لي nom de famille bien sûr. اه اه ضروري. dédicace. ومن بعد تما voilà نبدا ب la première tenue. خلصتها نشطب عليها ونزيد la deuxième troisième. programme. un programme، c'est un programme à suivre. العراس c'est un programme à suivre. Bien sûr كي تجي وحده تقول لي غني لي عفسه هكذا باينة. باينة نغنيو لها. باينة. وهنا واش نغنيو العروسة تاعنا؟ واسمها العروسة تاعنا سيده عزيزه؟ نريمان. واش نغنيو نريمان؟ تزعب لي وتميلي آي بنت صالح باي، زعبلي وتميلي هاي لالا، تزعبلي وتميلي آي بنت صالح باي، زعبلي وتميلي هاي لالا، تزعبلي بالفوضى آي بنت صالح باي، زعبلي بالفوضى هاي لالا. شكرا. راهي لابسه الكراك والله الله. اذا يسلمك. تكلمنا على نسمعوا مقتطفات من الالبوم اللي جبته لنا اليوم. راح نسمعوا الاغنية الاولى حوزي. مال حبيبي مالو كان معايا كان، مال حبيبي مالو يا ناسي وضمان. ومال حبيبي مالو لي مدة نرجالو، شوقني في خياله وقرني عيان، يخدعني بجماله خدع على امان. مال حبيبي ماله كان معايا كان، ومال حبيبي ماله يا ناسي وضمان. الله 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 عليك يا سونيا وناس باري. الله الله. ومول الزين الفايت كان معايا بايات. هذا حوزي يعني نقدروا نستغلوه في la salle نسمعوه حتى يكون l'ambiance. هي فافا انا حبيت نسالك هذا السؤال، يعني في la salle صح نحبوا l'ambiance، نحبوا هذاك الجو، صح نحبوا نستمتعوا كذلك. oui ça dépend les familles، كاين اللي يحبوا، كاين تبدا تقول يقول لك دير لي direct l'ambiance. ومع القهوة؟ القهوة نخليو لهم ça dépend، des fois نغني لهم عفسه هكا حاجة هكا، ايوا des fois نخليو petite musique petite musique فقط. نزولا عند طلب دائما صاحب العرس. bien sûr على حسابها. très bien على حسابها. نولي لك سيده عزيزه قبل ما تروحي للجهة، وسهلا بك مرة ثانية. فاروق، في الالبومات تاعك نسمعوك باللغة العربية، باللغة الامازيغية، يعني القبيليه. نمزج بين. يعطيك الصحة. بصح وين تلقى روحك اكثر اكثر؟ بكل صراحة. نجي نقول لك بكل صراحة les deux، والله العظيم كاين les deux. عبالك كي ن répéter قبايليه obligé نروح للحوزي، jamais نستغنى على واحد منهم. الله غالب، déjà الحوزي انا بديت به، ومن بعد انا قبايليه jamais كنت زعما نغني قبايليه، avec le temps وليت نغني قبايليه، mais اللي نميل بزاف c'est الحوزي. الحوزي الحوزي je peux te dire c'est الحوزي l'algérois parce que voilà واش بديت به. وطيب المحاولات تاعك، لانك عندك محاولات في كتابه الكلمات والتلحين، كيفاه كانت؟ ça va في المواضيع تاعها؟ كان اللي كتب لي، كان اللي كتب لي، وانا des fois نكتب هكذايا. والمواضيع اللي تحب تكتب انت فيهم؟ عرس، tout ce qui est variété، tout ce qui est sentimental des fois هكذايا، donc شوية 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 voilà. اذا واش تقدم لنا الان بصوتك هكذا a cappella؟ اغنية على بنت بجاية وبنت العاصمة. يلا تفضل. بنت العاصمة وردة حمراء، الله الله، بنت بجاية وردة حمراء، محلى زيارة عديمة قرايا، عديمة قرايا، عديمة قرايا، بنات بجاية الوردة حمراء، بنات بجاية الوردة حمراء، بنات العاصمة الوردة حمراء، ومحلى زيارة اليما قورايا، ويا السمراء ويا السمراء ويا السمراء، وداويني بدواك نبرا، ويا السمراء ويا السمراء ويا السمراء، وداويني بدواك نبرا. الله الله. وبنت الصحراء وش من ورده؟ بنت ورده بيضاء بيضاء. الله الله. اذا هذه نشوفوها في الاعراس، نسمعوها. هذا chanson تاع بجاية قديمة قديمة قديمة، وعاودتها انا، عاودوها بزاف les chanteurs. لمن هاد تنتسب؟ شكون هو الفنان تاعها؟ inconnu inconnu. تبقى من التراث. كان des chanteurs، كان des chanteurs، il y a un chanteur قال لك c'est ma chanson، هي c'est pas sa chanson، c'est une chanson ancienne تاع بجاية كاع يعرفوها. نعم. والتاريخ يهضر عليها هذا chanson، وانا كي غنيتها elle a fait un peu de succès. عطيت لها اللمسة نتاعك، اللمسة، وعاودوها شحال بصحتهم. très bien. الان نسمعوا بعض المقتطفات من السيدي اللي جبته لنا اليوم، اللي جاني من بجاية. قداش démarrit من بجاية؟ 7 تاع الصباح. فكرت. برافو، يسلمك. انا اروح انا اروح انا اروح ادنوغال، انا اروح انا اروح ادناوي سليل حني. الله ابو سافو هذاك الحني ناس مقنيس ليه اكنا خاطر مولي العرس. تروحش تخلص محلات العشية. لا قاعدة انا نبات هنايا. قعد في العاصمة من بعد سهل غدوه ان شاء الله. والله vraiment انا في دارنا. يعطيك الصحة، مرحبا بك. الجزائر كي ندخل هنايا نحس روحي شخص اخر والله العظيم. هنا اللي تربينا، هنا اللي بدينا المشوار، هو الانطلاقة والله العظيم. و à part la télévision algérienne هنايا كاين واحد ولي privé نحس والله العظيم je te parle sérieusement هنايا bien accueilli، لانه يصنع الاسم، يصنع المشاهير، يعني الاسماء كلها خرجت من هذه المدرسة. كاين جانا نتلاقى مع ال journalistes اللي كنعرفهم، c'est un plaisir والله غير c'est un plaisir. اذا تحية لكل من يلتحق بنا الان، اللي راهو يتبع برنامج محلى هذه العشية، اللي راهو يتبع برامج التلفزيون الجزائري بقنواته الخمس وخصوصا الارضية، لانه يبث من خلالها برنامج محلى هذه العشية. انا الورد يفسن امشي ذاك خدمن وسان، الورد يفسان الورد يفسان دولي وكدي اسمك ثان، الورد يفسان الورد يفسان امشي ذاك خدمن وسان، الورد يفسان الورد يفسان ذا سفر كدياس مكثان، ذا سفر كدياس مكثان، الورد يفسان الورد يفسان امشي ذاك خدمن وسان، الورد يفسان الورد يفسان دوري وكدي اسمك ثان، شني في الورد مي يفسا في دورار ذو الراويس، تفسد ميلا تعدى تجد السرد سلاميس، ونديد سنبغاويس ماضي زيد نوانيس، ونديد سنبغاويس ماضي زيد نوانيس، الورد يفسان الورد يفسان مكي ذاك خدم وسان الورد يفسان دولي ويكيدي سمكتان. الله الله فاروق، الله الله فاروق، صوت كاين، الموهبة كاينه، والمدرسة واش زادت؟ مدرسه فنية زادت لي حضور في الساحة الفنية، وزادت لي اسم déjà ما كنتش معروف avant، ما يعرفونش déjà لو كان ماشي الحان وشباب بالك مانيش انايا. صح voilà زادت لي voilà. ومن بعد parce que الحان وشباب على بالك مدرسه، بصح après مدرسه ما كاينش suivi كاع على بالهم بهذه، y a pas suivi، انت اللي تطوري روحك، يعني تبقى دائما تعاون في روحك وتجتهد كما يقولوا، تشجعك، تعطيك le bagage، تعطيك كلش، mais après لكن احنا في كل مناسباتنا في التلفزيون الجزائري ننتقيو الاصوات ونحضروهم، يعني باش ما يروحوش، يعني هما يديروا خدمتهم، يفورميوك bien، mais وانت هذاك دبر راسك، هذيك هي، دبري راسك، تروحي ديري سي دي، يكون عندك مدخول مادي، تروح ديري un clip، un CD، parce que شحال راحوا هكذا اصوات جميلة ما بانوش، ما بانوش. ما خممتش تعمل un clip، vidéo clip لاحدى الاغاني؟ ان شاء الله، j'espère bien. وانت تختار يعني الاغنية اللي قريبه لك ولا المنتج دائما هو اللي يختار؟ لا لا، انا اللي نختار. انت اللي تختار؟ jamais نخلي المنتج يختار ال clip. bon يختار لي الاغاني، déjà الاغاني ça dépend la voix تاع la personne، بالك ما تجيش الاغنيه، بالك بالك ما تولمهاش. donc هو يختار وانا نختار، mais le clip، la chanson اللي تجي على قلبي. هذيك هي. هذيك هي ان شاء الله. وانا دائما نقول من خلال هذا الموضوع انه الفنانين تاعنا لا حبذا لما يعملوا vidéo clip يروجوا للسياحة في الجزائر. السياحة عندنا مناطق، احلى المناطق الجميله، شابين، العاصمه، بجايه، روعه، تيزي وزو، بويره، الصحراء، كل مكان عنده la touche تاعو، الحاجة شابه فيه. هذه هي. اذا نروح نشوفوا ركن لتكوني اجمل مع السيد. ما يخسر لهاش. نشفى زمان انه الفتاة ما تقطع شعرها حتى تولي عروسه، يعني زمان وما تمسش شعر، la couleur تاع شعرها حتى تتزوج كذلك هكذا. الان يعني ما وليناش احيانا نفرقوا بين وحده célibataire وحده mariée، لا لا. c'est vrai، c'est vrai، كاينين on dirait عرايس. وهي صغيرة تلقاها 20. لكن انا نظن انه الاولياء كذلك لما تشوف الام بنتها كي هي تلقى une lycéenne ب les mèches، ال maquillage. بكري انا كي ما ça fait pas longtemps ما كانش. كانش، ما كانش. من هذا الجيل. يا سبحان الله، انت راك من هذا الجيل، مازالك صغير. مازال صغير من هذا الجيل مازال. تشوفي maquillage، les mèches في ال lycée يعني. صح، مازالت صغيره، مازالت. كي تكبر تزوج، هذه c'est normal. اكيد. هذه c'est normal. اذا واش نقدموا؟ مقطع صغير قبل ما نروحوا لفقره حنين وفقره لنتواصل، يلا. وفي غثي قلعيت الزوغي، قلعيت الزوغي، لو عايد عزوغي ويوا ما تبغي ذي طغاد ذي طغاد نكلس لي وتزي والزوغي ويوا ايه الله الله مثلني غزين العالي يبغى وليد مذلق ايوا ايوا الله الله متمي غزين العالي يبغى وليد مذلق ايوا ايوا وفي غثي قلعي وانا اقلعي وانا لو عايدة يا وانا ويوا وفي غثي قلعي وانا قلعي وانا لو عايدة يا وانا ويوا ما تبغي ذي طغى ذي طغى نكلس لي وسقاوة وانا ويوا ايه الله الله بثيمي غزين العالي يبغى وليد مذيل غي ويوا الله الله متمي غزين العالي يبغى وليد مذيل غي ويوا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. إذا الآن حان موعد بفافا، أنت الآن واش تقدم لنا لهذا الجمال كله؟ أغنية هكذا نختموا بها قبل ما يخلص البرنامج، شكون هديتك؟ واش حبيتي يا عزيزة؟ يلا اليوم طلباتكم أوامر دكتور، واش حبيتوا تسمعوا له؟ مولود جديد. مولود جديد كاين؟ ما كاش استخبار ولا كاين كش حاجة؟ نجيب لكم باللارج. يلا. عيب بالرج يا طويل القايمة يلي ساكن بين الغرف الاثنين، على ترعاشي في بحيرة تلالا مولة الخلخال بورطلين. يما يما شوشتي مضفورة، هادو 7 سنين ما صليت، كي جيت نصلي ونسيت الصورة، تفكرت خليلتي وبكيت. وهذا الكاس حلو، هذا الكاس حلو، وهذا الكاس حلو، اللي بغى الجسات حلال، وهذا الكاس ما كان بحال، وهذا الكاس حلو، وهذا الكاس حلو، وهذا الكاس حلو، وهذا الكاس حلو، اللي بغى الجسات حلالو، هذا المكان راه بحالو. الله الله، يعطيك صحة، يعطيك صحة فافا البجاوي. إذا سيدة عزيزة